أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. قال من يحيي العظام وهي رميم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله ما شاء الله. الحمد لله الله أكبر. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. قال من يحيي العظام وهي رميم. سبحان الله ما شاء الله. بارك الله فيك صوتك وعمرك. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. أحسنت كلامك. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة سبحان الله. وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر
بلى وهو الخلاق العليم. بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا إنما أمره إذا أراد شيئا إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.